طبعا أكيد المنتخب الأرجنتيني راح يكون في صدارة هاي المجموعة، والصراع حيكون على البطاقة الثانية بين المنتخب البولندي والمنتخب المكسيكي. شخصيا أرشحها لرفاق ليفاندوفسكي المنتخب البولندي. أما المنتخب السعودي فحظه كلش تعبان، يعني تخيل توقع بمجموعة بيها اثنين من الماكينات التهديفية، أتكلم عن ليونيل ميسي وليفاندوفسكي. السلام عليكم. اليوم حلقتنا هي توقعاتي لدور المجموعات من كأس العالم فيفا قطر 2022. وقبل ما أبدي بالحلقة أتمنى من عندك تخلي لايك على هذا المقطع، واللي ما مشترك بالقناة اشترك بالقناة وفعل جرس الإشعارات. راح يشهد هذا المونديال تواجد 8 وافدين جدد. شنو الوافدين الجدد؟ يعني اللي ما شاركوا بالنسخة الماضية. أولهم المنتخب القطري اللي هاي أول مشاركة له في كأس العالم، والمنتخب الهولندي والإكوادور وأمريكا وغانا والكاميرون اللي كانت آخر مشاركة لهم في مونديال 2014، والمنتخب الكندي اللي ما مشارك من مونديال 86، وكذلك ويلز اللي ما مشارك من مونديال 58. هسه نجي للتوقعات. نبدأ بالمجموعة الأولى اللي تضم المنتخب القطري والإكوادور والسنغال وهولندا. بالبداية خلينا نستعرض إنجازات فرق هاي المجموعة. المنتخب القطري مثل ما تعرفون أول مشاركة لهم، والمنتخب الإكوادوري أبرز إنجاز هو الوصول لدور ال16. أما منتخب السنغال فأبرز إنجاز هو الوصول لدور ربع النهائي، كان في مونديال 2002. وأبرز إنجاز للمنتخب الهولندي هو الوصول للمباراة النهائية. توقعاتي لهاي المجموعة هولندا حيكون في المركز الأول والسنغال في المركز الثاني. طبعا مع الأمنيات للمنتخب القطري بتجاوز هذا الدور، ولكن أنا أشوفها صعبة جدا وأتمنى لهم الموفقية إن شاء الله. المجموعة الثانية اللي تضم إنجلترا وإيران وأمريكا وويلز. هاي المجموعة صراحة غريبة جدا، تحسها حرب عالمية ثالثة مو مجموعة. نستعرض إنجازات المنتخب الإنجليزي الحصول على كأس العالم مرة واحدة سنة 1966. أما المنتخب الإيراني فلم يستطيع تجاوز دور المجموعات أبدا. والمنتخب الأمريكي أبرز إنجاز إلى الحصول على المركز الثالث بسنة 1930. أما أبرز إنجاز للمنتخب الويلزي هو وصوله لدور ربع النهائي. مبدئيا المنتخب الإنجليزي أتوقع هو في المركز الأول، وفي المركز الثاني حيكون المنتخب الأمريكي اللي أنا أشوفه أكثر خبرة من المنتخب الإيراني وكذلك الويلزي. نجي للمجموعة الثالثة، مجموعة ليونيل ميسي. هالمجموعة تضم الأرجنتين والسعودية وبولندا والمكسيك. الأرجنتين حصلت مرتين على كأس العالم، آخرها في 1986. أما المنتخب السعودي أبرز إنجاز هو وصوله لدور ال16 في مونديال 94. والمنتخب البولندي أبرز إنجاز هو حصوله على المركز الثالث، وأبرز إنجاز للمنتخب المكسيكي هو وصوله لدور ربع النهائي. طبعا أكيد المنتخب الأرجنتيني راح يكون في صدارة هاي المجموعة، والصراع حيكون على البطاقة الثانية بين المنتخب البولندي والمنتخب المكسيكي. شخصيا أرشحها لرفاق ليفاندوفسكي المنتخب البولندي. أما المنتخب السعودي فحظه كلش تعبان، يعني تخيل توقع بمجموعة بيها اثنين من الماكينات التهديفية، أتكلم عن ليونيل ميسي وليفاندوفسكي. نروح للمجموعة الرابعة وهي مجموعة حامل اللقب، المنتخب الفرنسي وكذلك المنتخب الدنمارك وتونس واستراليا. أبرز إنجازات المنتخب الفرنسي هو حصوله على كأس العالم مرتين. أما المنتخب الدنماركي أبرز إنجازاته وصوله لدور ربع النهائي بكأس العالم 98، وتونس بحياته ما متجاوز دور المجموعات. أما المنتخب الأسترالي أبرز إنجازاته وصوله لدور ال16 في مونديال 2006. طبعا مثل ما تعرفون أكو لعنة حامل لقب كأس العالم. هاي اللعنة تقول انه حامل اللقب راح يخرج من دور المجموعات، ولكن انا ما اتوقع انه تصير بهاي النسخة. ليش؟ لان المنتخب الفرنسي وقع في مجموعة سهلة جدا، يعني المنتخب التونسي والمنتخب الأسترالي فرق ضعيفة جدا، لذلك المنتخب الفرنسي راح يتأهل من هاي المجموعة، ولكنه ما راح يتأهل كمركز أول، لأن المنتخب الدنماركي هو راح يأخذ المركز الأول، والمنتخب الفرنسي راح يتصارع مع لعنة كأس العالم، وبالنهاية راح يحصل المركز الثاني. أما المجموعة الخامسة فتضم المنتخب الإسباني والمنتخب الألماني واليابان وكوستاريكا. أبرز إنجاز للمنتخب الإسباني هو حصوله على كأس العالم مرة واحدة كان في 2010، والمنتخب الألماني حصل عليه 4 مرات آخرها في 2014. أما المنتخب الياباني أبرز إنجازه فهو وصوله لدور ال16، والمنتخب الكوستاريكي أبرز إنجازه وصوله لدور ربع النهائي، وكان هذا في مونديال 2014. طبعا هاي المجموعة واضح منو اللي حيتأهل منها، لكن كلامنا مو على التأهل، كلامنا منو حيكون في المركز الأول ومنو بالمركز الثاني. أنا عن نفسي
أرشح المنتخب الإسباني للمركز الأول، والمنتخب الألماني راح يأخذ المركز الثاني. أما المجموعة السادسة فتضم المنتخب البلجيكي وكذلك كندا وكرواتيا والمغرب. أبرز إنجاز للمنتخب البلجيكي هو حصوله على المركز الثالث في المونديال السابق. المنتخب الكندي بحياته ما متجاوز دور المجموعات. أما أبرز إنجاز للمنتخب المغربي هو وصوله لدور ال16 في مونديال ال86. والمنتخب الكرواتي أبرز إنجاز له هو حصوله على المركز الثاني في المونديال السابق. بالنسبة لتوقعاتي لهاي المجموعة، المركز الأول حيكون من نصيب المنتخب البلجيكي، أما المركز الثاني حيكون صراع شديد ما بين المغرب وكرواتيا. شخصيا أتمناها للمغرب، لكن الواقع وحدس يقول إنه المنتخب الكرواتي راح يأخذ المركز الثاني. المجموعة السابعة اللي تضم المنتخب البرازيلي والمنتخب الصربي والكاميرون وسويسرا. أبرز إنجاز للمنتخب البرازيلي هو حصوله على كأس العالم 5 مرات، كان آخرها في 2002. والمنتخب الصربي لم يتجاوز دور المجموعات أبدا. أما المنتخب الكاميروني والسويسري إنجازاتهم هو الوصول لدور ربع النهائي. أكيد المنتخب البرازيلي راح يأخذ البطاقة الأولى، أما البطاقة الثانية راح تنحصر بين صربيا وسويسرا، وأنا شخصيا أتوقعها لسويسرا. المجموعة الثامنة والأخيرة هي مجموعة البرتغال وغانا والأوروغواي وكوريا الجنوبية. أبرز إنجاز للمنتخب البرتغالي هو حصوله على المركز الثالث في مونديال 1966. أما المنتخب الغاني أبرز إنجاز هو وصوله لربع نهائي مونديال 2010. والمنتخب الأوروغواياني أبرز إنجازاته حصوله على كأس العالم مرتين، آخرها في 1950. أما أبرز إنجازات المنتخب الكوري الجنوبي هو حصوله على المركز الرابع في مونديال 2002. منو اللي راح يتأهل بهاي المجموعة؟ الكل يعرف أنه المنتخب البرتغالي والأوروغواياني الأكثر حظاً للتأهل، لكن منو الأول ومنو الثاني؟ أنا أتوقع تأهل الأوروغواي في المركز الأول والبرتغال في المركز الثاني. هاي هي الفرق ال16 اللي أهلتها للدور المقبل. اللي أريده من عندكم أنتوا أيضاً تكتبوا لي بالتعليقات شنو الفرق اللي تتوقعون راح يتأهلون من هاي المجموعات. إن شاء الله اكو حلقة ثانية خاصة بدور ال16، ولكن بعد دور المجموعات تخلص كلها وأسوي لكم هاي الحلقة. اللي أريده من عندكم حالياً هو الدعم. شنو هو الدعم؟ دعم مجاني، ما بي أي درهم ولا دينار. المطلوب من عندكم تنطوني لايك على هذا المقطع، واللي ما مشترك بالقناة يشترك بالقناة، وشاركوا هذا المقطع بين أصدقائكم سواء على الفيسبوك، على الواتساب، على أي منصة من منصات التواصل الاجتماعي. مجرد زر المشاركة والإرسال، وبهذا الشيء راح تكونون داعمين إلي. أشوفكم على خير إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.